السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم شرحنا شلون تدخل لل Nano Station مالتك عن طريق الموبايل، وشلون تغير البرج، وشلون ترست اذا تريد ترست بدون ما تصعد للسطح وتنزلها. طبعا تفتح الواي فاي، تكنك على الراوتر. طبعا تم التكنيك. كنك على الراوتر، تدخل على Google Chrome. دخلت على Google Chrome هنا، هنا تكتب 192.168.1.20. هذا طبعا الاساسي اللي يجي وين نانو ال IP. اذا انت مغيره تكتب ال IP اللي عندك، واذا ما مغيره يعني هذا الاساسي. واكو يصير هنا 0.20، فانا اللي عندي 1.20. تضغط تكتب ذهاب الى، طبعا راح يطلع عندك، انا رستتها قبل بساعة، مكتوب UPnet. UPnet تكتب username وال password، تختار البلد. هاي اذا انت جبتها جديدة او مرستة، تختار الدولة، تجي هنا تحط صح على مود الشروط، قراءة الشروط، قل له log in، انتظر ثواني. فتحت عندك النانو، فتحت اعداداتها. طبعا مثل ما تشوفون ما مكنكة على اي برج، هي كلها صفر. تجي على ثالث خيار اللي هو wireless، تضغط على ال wireless. بعد ما تضغط على ال wireless تجي على SSID، مكتوب UPnet، ماكو برج، تضغط على site. بعد ما تضغط على site راح تطلع عندك الابراج هنا. طبعا راح تطلع عندك الابراج هنا، تختار اقوى برج يمك قريب، تضغط هنا 3 ضغطات او ضغطتين راح يطلع لك بالتنازلي. طبعا انا هذا عندي البرج اول واحد اشارته يطلع عنده 53، يعني زين بالسالب. تجي هنا اخر شي، طبعا بعد ما اختارينا البرج تجي اخر شي هنا بالنص، تضغط عليه site، تضغط عليه ضغطة واحدة. مثل ما تشوف تغير الاسم، كان UPnet فصار اسم البرج. تضغط على change، تنتظر شوية. طبعا راح يطلع عندك هنا 3 خيارات، test، apply، فتختار apply بالنص، تختار apply، تنتظر ثواني على ما يغير ويحفظ البرج. هسه تم التغيير. نشوف هنا منيو، مثل ما تشوفون كنك عندنا. اذا ردت ترست شلون؟ عندك اخر شي ال system تضغط عليه. اذا عندك مشكلة بالبرج وتريد ترست البرج، تنجي هنا اخر شي restart، هاي rest تضغط عليها، راح تطلع عندك صفحة yes او no مثل ما تشوفون. Restart, do you really want to restart؟ بس تضغط yes راح هو يعد وراح يرست. فأنا ما راح أرست على مود الشرح. ترجع. هسه البرج عندنا مكنك مثل ما تشوفون هاي الإشارة. أتمنى فاتكم الشرح، ولا تنسون الاشتراك، وشكرا، مع السلامة.